السلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نقدم لكم هذا الكيك كراميل كيجي زوين بزاف وراقي في المنظر ديالو. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا لايك وابوني باش يوصلكم الجديد ديالي. فنبداو المكونات. فانا عندي هنايا 3 الحبات ديال البيض، يكونوا كبار، وإلا كانوا صغار بطبيعة الحال فضيفوا بيضة. وغادي نضيف ليه هنايا كأس ديال السكر سنيده، وعندي هنا كأس دائما السكر بالعبار ديال العنبة الخشن. وهنا عندي هذيك الساشي اللي كتكون في فلون ديال كريم كراميل، درتها في الكيك، فيمكن لكم ديروا فاني وحده ورشه ديال الملح. وغادي نخلطوا المكونات مزيان حتى يتضاعف ليه الحجم ديالو ويتغير ليه اللون، يولي ابيض، باش يجينا الكيك ديالنا خفيف ومهوي من الداخل. فغادي نستمر في الخلط حتى نحصل على القوام اللي بغيت، فكيف ما كتشوفوا. وغادي نضيف ليه كأس ديال الزيت، ما يكونش عامر، غادي نضيف غير بشويه بشويه وانا كنخلط. فكيف ما كتشوفوا القوام ديالي طالع. وغادي نبدا نضيف في الدقيق الكأس الاول والثاني. فانا خدات ليا تقريبا 2.5 كيسان بالضبط، وكيبقى يعني على حساب النوعيه ديال الدقيق وعلى حساب الامتصاص ديالو. وغادي ناخد هنا 2 ساشي ديال الخميره الكيميائيه، وغادي نغربلو العناصر مزيان حتى نحصل على هذا الشكل. هذا هو القوام. وغادي ناخد المول ديالي بطبيعه الحال دهون بالزبده ومرشوش بالدقيق، وغادي نضيف فيه الخليط ديالي، وغادي نسخنوا الفرن من قبل بطبيعه الحال، نسخنوه مزيان وعاد نقصوا عليه وندخلوا الكيك ديالنا يطيب على نار اللي تكون مهيله. فكيجينا يعني بحال شي جينواز. لما طاب ليا الكيك ديالي فانا قلبته وهو سخون حيت الزربانه به، هذاك الشيء علاش التصق ليا. فانتوما خلوه حتى يبرد مزيان، عاد قلبوه ودرتو في هذا الاطار هذا. وغادي ناخذ السيرو ديال الحامض وغادي نسقي به الكيك ديالي اللي درت فيه نصف كاس ديال الماء و2 معالق ديال السكر والحامض بطبيعه الحال. وغادي نحطو على جنب. وغادي نحضر في الكريمه. فعندي هنا كريم باتيسري، فيمكن لكم ديروا نشا. وعندي هنا فلون ديال كراميل، وعندي السكر. فانا غادي نضيف هنا 3 المعالق كبار ديال كريم باتيسري، و3 المعالق كبار ديال السكر سنيده. فالسكر يعني كيبقى على حساب الذوق ديالكم، فيمكن لكم تزيدوا او تنقصوا. وغادي ناخد هنايا الفلون ديال كريم كراميل، غادي نضيفو فيمكن لكم ديروا الفلون الصغير، ضيفوا 2.
وغادي ناخد هذيك الساشي اللي كتكون مع كريم كراميل وغادي نضيفها معاهم حتى هي كتعطي المذاق ديالها زوين. ويمكن لكم ديروا النكهه ديال الكراميل حتى هي. وغادي نخلطوا المكونات. غادي نضيف عليهم السيترو ديال الحليب، فغادي نضيف غير بشويه بشويه ونخلط باش ما يجيناش هذوك لي كريمون في الكريمه ديالنا وما تحببش لينا. وغادي نضيفو فوق النار وانا كنخلط مع استمرار حتى يعقد ليا الخليط ديالي، ما يعقدش بزاف باش يجينا السطح ديالو مقاد على هاد الشكل هذا. فانا تقطع ليا المقطع، فضفت ليه من بعد 2 طانونات ديال فلون كراميل. يمكن ليكم تضيفوا 1 على حسب الموجود عندكم. وغادي نضيفو فوق الكيك ديالي ونقاد الجوانب مزيان باش يجينا الكيك ديالنا مزيان في المنظر ديالو. ونحركوا المول ديالنا على هذا الشكل باش يخرج لينا هذوك الفقاعات اللي كيكونوا لداخل. وغادي نضيفوه في الثلاجه بطبيعه الحال 1 ساعة ونص حتى يشد فراسو. عاد نخرجوه نخليوه يبرد شويه على برا، عاد ندخلوه الثلاجه ديالنا. وبعد ما برد ليا فغادي نديمو ليه كما كتشوفوا الطبقه ديالنا متماسكه مزيان. فانا خليته 2 ساعة وهو في الثلاجه. وغادي ناخد موس وغادي ندوزو في الجوانب ديالو، غادي نديمو ليه. وغادي ناخد هنايا صوص ديال الكراميل وغادي نضيفو من الفوق. فيمكن ليكم ديروا صوص شوكولا او لا فريز، فهما حتى هما كيجيو زوينين في الكراميل، يعني كيتواتى مع هاد الوصفه. فكما كتشوفوا هو هذا. فغادي نضيفو من الفوق ونبدا نسرح بسباتول ولا بمعلقه. فانا كنقاد بطبيعه الحال وكنخوي عليها. فكيف ما كتشوفوا كيجي زوين بزاف، يعني الا كنتو زرفانين بلا ما تصيبوا لا كلاصاج ولا تذوبوا الشوكولا. فهذا يعني ساهل وكيجي في المنظر ديالو بحال دايره شي كلاصاج من الفوق، كيجي لامع. وغادي ناخد هنايا الفيتين وغادي نضيفو في الجوانب ديالو. فيمكن لكم تضيفوا لي زاموند ايفيلي او الاونكاسي،
فالتزيين يعني كيبقى على حساب الرغبة ديالكم. وغادي ناخد هنا السيجار وغادي نحطو في الوسط فكيجي الشكل ديالو زوين. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيك كراميل ديالي. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه وتردوا عليا في الكومونتير، ويعني تحضروا هكا للضياف يعني بتحميرة الوجه. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتشاركوه مع الاصدقاء، ونتلقاو في وصفة جديدة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.